السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتنا، قناة سوق السيارات في الجزائر، لنهار اليوم الأحد 14 جوان 2020. نتمنى منكم مشاهدة الفيديو حتى النهاية، ونتمنى من الله عز وجل أن يرفع عنا هذا الوباء والبلاء. خوتي، دعمونا باشتراك ولايك للفيديو وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. ومن يريد شراء سيارة وبيع سيارة يتواصل معي على حساب الانستغرام، تجدون الرابط في صندوق الوصف أو أول تعليق. من هو آه من هو مهتم بأي سيارة؟ رقم هاتف صاحبها في الفيديو يتصل به وننتقل إلى أول سيارة. عندنا هذه السيارة ماروتي، الكولور نتاعها فار عفوا لا كولور بلو كما راكم تشوفوا في الفوتو. اني 2010، متواجدة في معسكر 29. الطاولة فيها 46 مليون. البيع ما راهش بعيد. رقم مولاها 07 73 79 02 99. واللي عنده موبيليس 06 55 19 25 27. عندنا هذه السيارة 207 نضيفة بمحرك 1.4 سامبل، ماشية 213 نرف. المعاود فيها لا دروات ونص بارشوك. مركب لها قرعة غاز جديدة للبيع والتبراز. رقم الهاتف 06 57 81 57 السيارة هذه راها بالفيم يا خوتي. عندنا هذه السيارة كليو كلاسيك، عطاولو فيها 85 مليون والبيع نتاعها 89. نقية ما فيها والو، زيرو توش، لاني 2004 لاباز. السيارة مولاها يقول نضيفها ما فيها والو. رقم مولاها 06 74 82 48 97. السيارة متواجدة في ولاية شلف، في ولاية تيرت. عندنا هذه السيارة ماروتي اني 2012، فيها لا لافو دروات، فيها ضربة من تحت ماشي حاجة. موتور شباب كما في الصور. ولا يبيع ولا يبدل بسيارة مليحة. يقدر يزيد حتى 30 مليون. السيارة قلنا متواجدة في تيزي وزو هذه كما راكم تشوفوها في الصور. رقم الهاتف 06 72 15 44 04. عندنا هذه السيارة كيو شيري اني 2014، متواجدة في ولاية مدية. الكولور نتاعها بلونش. ولا يبيع ولا يبدل. كيلومتراج 147 ألف. عطاولو 58 مليون. اللي شاريها ويقول يعيطلو مولاها 06. رقم الهاتف 06 72 34 87 03. عندنا هذه السيارة كيا ريو، لا كولور نتاعها غري اني 2005 ايسونس. كيلومتراج 298 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.5 بويسونس فيسكال 7. كولور غري نضيفة فيها شوية دي رتوش في الجوانب. متواجدة في ورقلا فيل. السومة هادية 56 مليون أخوتي. السعر قلنا هذه هي 56 مليون. عندنا هذه السيارة سيتروين سنة 2007 سيكات لا توت اوبسيون، موتور بلومبي، سبيغا فيها لال وكابو. سومة 70 مليون أخوتي. ولا راهو يقول الشاري تفضل. رقم مولاها 06 65 89 01 21. عندنا هذه السيارة اكسبريس موتور 76 ينقص شوية، سنة 1994. راهي متواجدة في شلف، بيضاء اللون. عطاولو فيها 50 مليون، ماهيش بعيدة بزاف. رقم مولاها 06 71 61 72 49. عندنا هذه السيارة فولكسفاغن توارك 2006 اني 2006 ديازل. كيلومتراج 240 ألف. لابوات دو فيتاس مانيال. بويسونس فيسكال 12. لا كولور نوار كيما راكم تشوفوها في الصور.
أما طول فيها 83، متواجدة في تيبازا سونتر. الطالب مولاها 90 مليون. رقم الهاتف 07 76 31 51 93. عندنا هذه سيارة سوزوكي ألتو 2008 إيسونس، كيلومتراج 30,000، بوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.1، بويسونس فيسكال 5، كولور غري، متواجدة في أضرار سونتر. رقم مولاها 07 72 91 14 81. هذه مولاها يقول قابلة للنقاش، يعني تقدر تساوم. عندنا هذه سيارة لوغان سوداء اللون سنة 2012، باز زيرو ودا زيرو سبيغا، طوله 115 مليون. السيارة متواجدة في سوق حرس. رقم مولاها 06 63 67 34 04. عندنا هذه السيارة شيري كيو سنة 2013 سوداء اللون، إيسونس، كيلومتراج 144، لا بوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.1، بويسونس فيسكال 4، كولور نوار، كيو طريس ما فيهاش معاود، ماشية 144. يبيع مولاها ولا يبرز كليو ويزيد. متواجدة في خنشلة سونتر. السومة 60 مليون. رقم مولاها 06 96 53 82 83. اللي مهتم يتصل بها خوتي. عندنا هذه سيارة فولكسواغن اني 2014 إيسونس، كيلومتراج 106 كيلومتر، بوات دو فيتاس مانيال، بمحرك 1.3، بويسونس فيسكال 7، كولور نوار. السيارة يقول لها جيدة من الداخل والخارج، موتور شباب، متواجدة في سوق هراس. رقم الهاتف 06 71 30 39 51. عندنا هذه مارك دو فواتير رونو كونغو اني 2005 ديزل، كيلومتراج 311 كيلومتر، لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 1.9، بويسونس فيسكال 7، لا كولور غري. كونغو حاجة نقية، موتور محطوط فيها ما ينقص الزيت، كلش بيان، بانتورال زيرو، وفروا شوية في الكابو برك. بريكس سون بري لو بري سعر عفوا 115. نيميرو دو تيليفون 06 66 89 80 07. عندنا هذه مارك دو فواتير شيفرولي كابتيفا اني 2009 ديزل، كيلومتراج 164، لابوات دو فيتاس مانيال بمحرك 2.0، بويسونس فيسكال 7، لا كولور غري، نظيفة ما فيهاش صبيغة، مولاها يبيع ولا يبدل. متواجدة في البرج سونتر برج بوع عريريج. لو بري 135، هذه 135 مليون. نيميرو دو تليفون 07 75 20 34 83. عندنا هذه مارك دو فواتير كادي فولكسواغن، هذه لاني 2019، لا كولور تاعها نوار نقية، زيرو روتوش، زيرو سبيغا، زيرو ودا، لابوات دو فيت لابوات دو فيتاس مانيال ديزل، متواجدة في وهران. رقم الهاتف 05 41 11 97 32. الله أعلم، نورمالمون هذه 455. عندنا هذه مارك دو فواتير
Peugeot 206 année 2011. essence. لا كولور نتاعها غري. كيلومتراج 191,000. لا بوات دو فيتيس اوتوماتيك بمحرك 1.4. بويسونس فيسكال 5. لا كولور غري. 206 بليس فرنساوية. لا توت اوبسيو جديدة مارش. متواجدة في الخروب قسنطينة. السعر 108 مليون. هذه هو طالب. رقم الهاتف 07 95 67 97 25.